التي لا يمكن تعميمها أبدا تظهر في مثل هذه المباريات. بعض التراشق، بعض الأحاديث الجانبية، بعض الأخلاق غير الروح، بدون روح رياضية. الكرة بترجع مرة أخرى تظهر مثل هذه الأمور، لا يمكن حقيقة أيضا تعميمها أبدا. تتمنى بأن لا تشاهدها في مثل هذه التجمعات، تتمنى حقيقة أن تسود الروح الرياضية والأخلاق أيضا، والاعتراف دائما بانتصار الجميع في مثل هذا التجمع وهذه المشاركة. المنافسة مطلوبة، القتال مطلوب، الوصول إلى المباراة النهائية، الفوز باللقب. يا طارق السكتوي هذا المدرب وصل سيمي فاينل مع المنتخب الأولمبي في باريس، وصل سيمي فاينل مع المنتخب المحليين في بطولة كأس أفريقيا المحليين، الآن وصل سيمي فاينل مع منتخب المغرب أيضا في بطولة كأس العرب. والآن كرة عرضية مغربية فيها متابعة، لكن حمد المقبالي بيسيطر عليها. 11 دقيقة مرت من زمن شوط المباراة الأول لهذا اللقاء. الكرة بترجع مرة أخرى، لحظة وأوقات يلتف فيها جمهور الوطن بأكمله. من لم يكن في المدرج إنه الآن ينظر ويتابع إلى جانب شقيقة، إلى جانب والدة، إلى جانب والدته، إلى جانب أطفاله. الأسرة كلها تجتمع الآن. موعد مع الوطن يجعل الكل الآن في مكان واحد على قلب واحد. هذا الأمر لا شك بأنه يجعلنا ننتظر كثيرا مباريات تنعكس بشكل إيجابي على إسعاد كل هذه الجماهير أينما كانت. والكرة العالية مرة أخرى أطول من اللازم. حتى الآن عندنا مشكلة في بناء الهجمات، عندنا مشكلة في الوصول. الكرة بترجع مرة أخرى والكرة بتصل إلى خارج الملعب، لكن الأمر الجيد أن دفاعيا ما زال حتى هذه اللحظة ما في خطورة سوى من تسديدات من خارج منطقة الجزاء للمنتخب المغربي في اللقطات الماضية. بينما هذا الرجل قال كلام بحق الإمارات رائع جدا، ولأنه نرجع لهذا. لكن هذه اللقطة وهذه التمريرة، لكن الكرة بعد ذلك مرة أخرى. راح أرجع لك يا طارق السكتوي، لأن من يحبون الإمارات نحبهم جدا. الكرة بترجع مرة أخرى. طارق السكتوي مدرب المنتخب المغربي الذي لعب في الإمارات في فترة سابقة مع فريق عجمان، ودرب الإمارات مع فريق أيضا ونادي الإمارات سابقا. الكرة العالية والسريعة في مكان إلى الزحزوح معاه ماجد راشد. هنا الزحزوح عدى، هنا الزحزوح مرر. الكرة بترجع مرة أخرى، مغربية عرضية خطيرة روسية، لكن حمد المقبالي إنهم يقتربون من الخطورة أكثر. شوف هذا الزحزوح خطير في صناعة الألعاب، خطير في الكرات العرضية. نرجع لتصريح مدرب المنتخب المغربي. قال المدرب طارق السكتوي، قال الشكر للإمارات على الفترة التي قضيتها هناك. كان لي الشرف أن أكون قريبا من الإماراتيين وشعبهم وأنديتهم، وأنا سعيد جدا وأعتز وأفتخر بالإمارات حكومة وشعبا. وهكذا هم المغاربة، في حديث وإشارة رائعة جدا ووفاء جميل غير مستغرب من المدرب طارق السكتوي أيضا ومن الأشقاء في المغرب تجاه بلادنا وتجاه الإمارات العربية المتحدة في الفترة اللي قضاها. والكل يعرف بأن تواجد هنا لاعبا وتواجد أيضا مدربا، ولا شك بأن الأسماء واللاعبين المغاربة اللي تواجدوا وما زالوا يتواجدون هنا في أنديتنا قصة طويلة جدا ممتدة لا تنتهي. الكرة بتصل مرة أخرى، يحيى الغساني بحثا عن تواجد في المباراة النهائية لأبيضنا. الكرة بترجع مرة أخرى. خلينا نرجع معاكم في السنوات آخر فترتنا بالتواجد في المباريات النهائية. آخر نهائي لمنتخب الإمارات كان في 2017 أو في 2018 كأس الخليج في الكويت، والعرضية لكن برافو لوكاس بيمنتا يبعد الكرة. آخر نهائي خليجي 23 في الكويت والخسارة أمام الكويت بركلات الترجيح. آخر لقب للكرة الإماراتية كان خليجي 21 في البحرين في 2013. والله طولنا يا أولاريو،
والله طولنا. ما زلت أتذكر تلك المباراة، ما زلت أتذكر تلك الأعصاب التي عشتها طوال أوقات تلك المباراة النهائية أمام المنتخب العراقي الشقيق. هدف عموري الذي لا ينسى، هدف إسماعيل الحمادي الذي توجنا أبطالا لتلك البطولة. إسماعيل مطر يرفع كأس اللقب رفقة المدرب مهدي علي. ما زلت أذكر كل التفاصيل. يا لليلة التي أسعدت وطنا، ويا لليلة التي نريدها أيضا أن تعود عرضية مرة أخرى من جديد. أتذكر تلك الأوقات، تلك اللحظات، تلك التفاصيل. الأمر أيضا كان مشابها في بطولة كأس الخليج 2007 هناك في العاصمة أبو ظبي، الفوز بالمباراة النهائية على سلطنة عمان. أعتقد أن الكابتن الكبير علي الحبسي أيضا يتذكر تلك المباراة. الكرة بترجع مرة أخرى والكرة بتصل في مكان فيها مرور، فيها انطلاقة، فيها عرضية. برافو بومينتا. ولو أن المنتخب المغربي بدأ يوصل إلى منطقة شوية تشكل خطورة، يعني ما اتفقنا يا كوزمان. المنطقة صارت شوي خطرة، لأنك إذا توصل إلى منطقة الجزاء ممكن في عرضية، ممكن في هفوة دفاعية، ممكن في تصويبة، ممكن في ارتباك. هذا بيمينتا، وبيمينتا حصل على خطأ بالمناسبة. شوف هذا الحكم طرد لوكاس بيمينتا، خلي بالك لوكاس، هذا حكم طردك في مباراة الوحدة وشباب الأهلي في بطولة الدوري، مباراة طرد فيها لاعب من شباب الأهلي ولاعب أيضا من الوحدة، وعن طريق هذا الحكم النرويجي أسكاز. كرة بترجع مرة أخرى. ساشا في مكان، وصلت إلى يحيى الغساني، تعود الكرة مرة أخرى والتمريرة تأتي والمحاولة لمصلحة المنتخب المغربي. بعد ذلك تعود والكرة بترجع مرة أخرى. المنتخب المغربي أفضل، أخطر، يتواجد في ملعبنا وفي منطقتنا وما زال يتناقل الكرات، لكن برافو عصام فايز. الكرة صارت مقطوعة، الكرة صارت مرتدة يا خيمي. المساندة وين؟ المساندة وين؟ برونو يطلب الكرة، تعود الكرة بعد ذلك إلى خالد الطلحاني اللي يلعب هذه المباراة في غياب ميلوني، في غياب أيضا حارب، في غياب رمضان، في غياب علاء. أيضا هذه الأسماء اللي تغيب عن تشكيلة منتخبنا ما بين الإصابة، ما بين أيضا تراكم البطاقات. والكرة بترجع مرة أخرى من جديد. منتخب الإمارات أظهر في هذه البطولة تطور تدريجي وتصاعدي من مباراة إلى أخرى. خسارة أمام الأردن بعد حالة طرد في تلك المباراة وتأثر، بعد ذلك تعادل مع المنتخب المصري، بعد ذلك فوز على المنتخب الكويتي، بعد ذلك شوط رائع، شوط ثاني وأشواط إضافية أمام المنتخب الجزائري والوصول بركلات الترجيح. هذا الأمر الذي يعول عليه أولاريو كوزمان في بطولة مجمعة، وعلينا أن نتفائل، وعلينا أن نتفائل. هل هي صعبة؟ نعم صعبة، لكن كما يقولون المتشائم يرى ضوءا ولا يصدقه. لا نريد أن نكون كذلك، لا نريد أن نكون كذلك. الكرة ترجع مرة أخرى، هناك ضوء نريد أن نصدقه، والكرة بترجع مرة أخرى باتجاه يحيى يتقدم، يحيى طالب، الكرة بترجع، عاود فيها، وصلت الآن العرضية يا خالد، ترجع الكرة مرة أخرى. بعد ذلك هنا المرور يا خيمي، هنا التمريرة يا ماجد في الجهة اليسرى في 18 دقيقة، مرت من زمن شوط المباراة الأول. حذاري من الأخطاء. الكرة بترجع بعد ذلك باتجاه حارس المرمى حماد المقبالي. يوم يريدونه للتاريخ، والإمارات تريد الكتابة، موعد يريدونه للأحلام، والأبيض يريد تحقيقه. هنا الانطلاقة، هنا التمريرة، الله الله، التصويبة الأولى، الكرة والتهديد الأول يا كايو. كان في بالإمكان أفضل، كانت عندك المساحة، كان يحيى بجانبك، كان ممكن التسديدة تكون أكثر دقة. التركيز مطلوب، اخرجوا من الضغط بأي طريقة. شوف كوزمان الآن في توجيهات، في تعليمات، كان يقول عندك ثلاثة. شوف لما تكون عارف غلطتك، لما يكون وضعك هذا كايو لوكاس خلاص دم معتذر. الكرة بترجع مرة أخرى
أخرى، والكرة بتصل في مكان في نص الملعب عادت لمصلحة المنتخب المغربي. تعود الكرة والتمريرة، وصلت كانت من أسامة طنان، تعود الكرة مرة أخرى في الجهة اليسرى، نقل الكرة، المحاولة والتمريرة لمصلحة منتخبنا الوطني. تعود إلى خيمي لانا يتقدم، خيمي لانا يحاول، بيرسل الكرة إلى خالد الضرحاني. وين العرضية؟ العرضية تأتي، لكن الكرة بعد ذلك تعود مرة أخرى من جديد. يا كوزمن شوف هذه اللقطة وشوف هذا الموسوي لاعب نهضة بركان النادي اللي فاز مع طارق السكتيوي. وشايف هنا جماهير الإمارات التي تحضر، التي تشجع الأوفياء، من لا يتأخرون عن موعدهم أبدا، عن وطنهم أبدا، عن نداء بلادهم أبدا. كونوا من أجلهم في الموعد، يستحقون الكثير، كونوا من أجلهم في الموعد. الكرة بترجع مرة أخرى، قدموا أفضل ما لديكم وسيقبل الجميع بعد ذلك بما يكتبه الله من نتيجة في هذه المباراة. والكرة بترجع مرة أخرى من جديد في نص الملعب. اسمع التشجيع المتواصل. والتفاعل المتواصل. استاذ خليفه دولي بالمناسبه اللي افتتح في 1976 واللي احتضن كاس الخليج واحتضن كاس اسيا مرتين واحتضن كاس العالم واحتضن كاس العرب واحتضن احداث كثيره هذا المكان، واحتضن نهائي كاس العرب عام 98 بين المنتخب القطري والمنتخب السعودي. يومها هاتريك عبيد الدوسري وفوز المنتخب السعودي بلقب هذه البطوله، وهدف قطر كان عن طريق السنياري. نهائي بطوله كاس العرب، والكره بترجع والتمريرة تأتي مغربية باتجاه أمين الزحزوح، خطيرة إلى الموسوي، عرضية، لكن الكرة بتتخلص من ساشا. والكرة بعد ذلك شوف الكرة فيها راية وتسلل، لكن يشوطون على طول. شوف هذه اللقطة وهذا المساعد واللعب اللي توقف. شوف هذا التسلل اللي كان موجود أيضا على وليد أزارو، وبالتالي الكرة اللي بتتحول مرة أخرى من جديد لمصلحة منتخب الإمارات الوطني. ردات فعل مستمرة من الجماهير الحاضرة، التواجد حقيقة واحد من أكثر المظاهر الجميلة في هذه البطولة، وكمية الحضور الجماهيري، أعداد كبيرة جدا، مباريات كانت بحضور جماهيري كبير في هذه البطولة في مختلف المباريات، نجاح التنظيم اللي لا يعتبر غريبا حقيقة، خبرة كبيرة هناك في